الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر لله الحمد. الحمد لله المنزل المعصي الديان للفضل والجود والإحسان للكرم والمغفرة والامتنان. الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر لله الحمد. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله الذي أرسل حين يسعى الكفر في البلدان صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ما لمح الكمران وتعاقب الملوان. الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر لله الحمد. أما بعد فاعلموا أن يومكم هذا يوم عيد لله عليكم فيه عوائد الإحسان وفضائل النيل والدرجات والعفو والغفران. الله أكبر.